تخيل تقدر تاكل الكيك ده لوحدك وتخس في وجبة فطار او سناك او حتى عشاء. ما هو يا جماعة اقل سعرات كيك صحي في العالم، والسعرات دي مفاجأة هتسمعوها في نهاية الفيديو. مش بس كده، ده كيك خالي من الجلوتين والسكر والدهون ومن غير ولا نقطة دقيق، بيجمع ما بين البراونيز والكيك. باكلها واشبع بالساعات. انتوا هتجربوا تحكموا بنفسكم. طبعا احنا دلوقتي في موسم البطاطا، ما ينفعش يعدي الموسم ده من غير ما استخدمها معاكم في وصفات صحيه. وعلى فكره دي مش اول وصفه هعملها معاكم في القناه بالبطاطا. في نهايه الفيديو هجمع لكم كده مجموعه الوصفات اللي عندي في القناه باستخدامها. اللي مهتم بقى بوصفات بيها كملوا معايا لغايه اخر الفيديو عشان تستفيدوا. انا معايا 60 جرام من البطاطا مسلوقه او مشويه زي ما تحبوا. 60 جرام يعني تقريبا ربع كوب معياري او معلقه كبيره مليانه على اخرها. بيضه تكون واخده درجه حراره الجو مهمه قوي. بيكنج باودر، كاكاو كبديل للدقيق. وهقول لكم وانا بشتغل لو مش عايزه الوصفه تبقى بالكاكاو ممكن تستخدمي ايه بديل للكاكاو يعني. اول خطوه معايا هنزل بالبيضه كده. طبعا البطاطا بتكون مسكره، بس مش مسكره لدرجه ان انت تعتمدي على السكر فيها في وصفه كيك او في وصفه براونيز، خصوصا ان احنا هنستخدم فيها كاكاو خام بيبقى مر. فالافضل ان انت تستخدمي سكر دايت. اللي هيقول لي ينفع عسل، هو ينفع بس هيخلي معاكي القوام طري اكتر وتضطري تزودي تاني في دقيق او في كاكاو. فالافضل من البدايه ان انت تستخدمي حاجه سكر دايت، سكر جوز هند، سكر تمر. واللي بيسالني دول متوفرين فين، فالسكر جوز الهند وسكر التمر هتلاقيهم عند ابو عوف مثلا او عند امتنان. طبعا حاجات موثوق فيها، ما عندهمش حاجات مضروبه. ممكن كمان كتحليه تستخدمي تمر طري جدا، حوالي مثلا 7 حبات من التمر، اهرسيهم واستخدميهم في الوصفه كبديل للسكر الدايت. كمان عشان زفاره البيض انا هضيف كده حوالي نص معلقه صغيره قرفه، وزي ما اتفقنا سكر دايت حوالي معلقه كبيره مثلا. واقلب حلو جدا البيضه مع السكر لغايه لما ادخلها شويه هوا حلوين. وانا بقلب البيضه مع السكر كده هنزل عليهم بالبطاطا 60 جرام او معلقه كبيره من البطاطا المسلوقه او المشويه، واقلب كويس جدا. بديل للبطاطا في الوصفه ممكن يكون موز، واصلا الوصفه دي سبق وعملتها معاكم قبل كده في القناه. شايفين كده انا قلبت البطاطا مع البيضه حلو جدا. دلوقتي هنزل عليهم بالكاكاو اللي هو بديل الدقيق. هستخدم منه في البدايه كده معلقتين كبار مليانين، واشوف هحتاج تاني ولا ايه النظام. ونص معلقه صغيره من البيكنج باودر. وانا بشتغل كده هقول لكم ايه بدائل للكاكاو لو مش عايزاها تكون وصفه براونيز، عايزاها تكون كيكه بالبطاطا. طبعا ممكن تستخدمي دقيق شوفان، دقيق شعير، دقيق حبه كامله، دقيق ذره مثلا حوالي برضو معلقتين كبار، وتستخدمي معاهم معلقه كبيره من اي ماده دهنيه، زيت او زبده مذوبه او سمنه مذوبه، عشان تبقى معاكي الوصفه مظبوطه. القوام انا حاساه ان هو تقل سنه، فانا هخففه بنقطتين من الميه، نقطتين بالظبط. بس كده يا جماعه، كده وصفه براونيز او كيك بالشوكولاته خطير تجنن. ده القالب اللي انا هستخدمه لتسويه الكيك او البراونيز. قالب صغير جدا زي ما انتم شايفين حوالي 10 سنتي، وهدهنه بمسحه زيت حلو جدا. تمام. وكمان هحط ورقه زبده كده، وبنفس الفرشه هديله مسحه زيت كده. ويلا بينا، هنزل قدامكم اهو بالعجينه الكيك او البراونيز. ريحتها خطيره بالكاكاو بجد حلوه قوي. وكمان هضيف شوكليت شيبس من فوق الوش، ودي خطوه طبعا اختياريه مش عايزاها بلاش. طبعا بالنسبه للتسويه انت تقدري تسويه في الاير فراير او في الفرن او في الميكروويف، وكل تسويه ميكروويف غير التاني على حسب القوه بتاعته، عشان الناس اللي هتسالني في التعليقات. فعلى حسب قوه الميكروويف بتاعك هيسويلك في دقيقه، دقيقتين، دقيقتين ونص. بتحطي الكيك وتفضلي بقى تراقبيه، يعني تسيبيه دقيقه كده وبعدين تفتحي وتشوفي محتاج تاني تسويه ولا كده تمام. انا بالنسبه لي هدخلها الفرن، لان ده المتوفر عند معظمنا، على درجه حراره 180 في الرف الاوسط زي اي طريقه كيك يعني. واستنوني لما يطلع اقول لكم تفاصيل التسويه. ده كده معايا بسم الله ما شاء الله بيكون شكل الكيك النهائي. قعدت معايا في التسويه حوالي ربع ساعه علشان تستوي. طبعا اختبرتها بالخله من النص زيها زي اي طريقه كيك علشان اتاكد ان هي استوت، وطلعت الخله نظيفه وزي الفل. هي كده ابتدت تهدى نوعا ما، مش سخنه جدا. هحاول كده بالسكينه امشي كده على كل الاطراف بالطريقه دي عشان تطلع معايا ان شاء الله بسهوله. شايفين الجمال؟ وطريه جدا جدا، تحفه. شايفين عامله ازاي؟
اسمحولي بقى كده هدوق حته واقول لكم رايي فيها. بجد شكلها عالمي، بجد طريه من جوه، بسم الله ما شاء الله، تحفه يا جماعه. كيك اسفنجي فادجي جدا، غني قوي قوي بطعم شوكولاته، تحفه تجنن بجد. بالنسبه لطعم البطاطا مش موجود نهائي، يمكن كيكه الموز بيبقى فيها شويه طعم موز، انما البطاطا ما فيهاش طعم نهائي بجد حقيقي. دي بقى انت تاكليها كده في وجبه سناك جنب قهوه، وبجد ادعيلي طعمها خطير. براونيز كيك يجنن، هي بتجمع ما بين الكيك وما بين البراونيز في القوام بتاعها. اما الطعم فكيك عباره عن كيك فادجي غرقان بطعم الشوكولاته، يجنن. بالنسبة للسعرات الحرارية في الكيكة كلها على بعضها هتوصل ل 160 سعر حراري. انتوا متخيلين سعراتها قليلة قد ايه؟ ينفع تاكليها بقى فطار، سناك، عشاء حتى، او حتى على فكرة في جوع اخر الليل. هتديكي احساس بالشبع لان فيها بيضة وفيها بطاطا، والحاجتين دول بيشبعوا جدا حقيقي. جنبها اي مشروب استمتعي بطعمها اللذيذ، هتحسي معاها بالشبع لساعات طويلة. جربوا واحكموا انتوا بنفسكم، ولو عندكم مقادير الوصفة مستنياكم تقوموا حالا تجربوها وترجعوا تقولوا لي رأيكم في التعليقات. مش هتاخد منكم 5 دقايق، لكن بجد هتشكروني عليها. وخلوني بقى دلوقتي اعرض عليكم الوصفات اللي عملتها معاكم في القناة باستخدام البطاطا. اول وصفة وهي العيش التورتيلا بالبطاطا ودقيق الذرة. دي كانت وصفة لذيذة جدا، العيش بيطلع طري وجميل، وكمان بيعمل معايا كمية كبيرة. ممكن تعملي الكمية دي وتشيليها في الفريزر، تطلعي كل يوم رغيف على التسخين والاكل على طول. طبعا طعمه لذيذ جدا. تاني وصفة معايا وهي عيش البطاطا على الطاسة من غير ولا نقطة دقيق، يعني خالي من القمح خالي من الجلوتين. وصفة لذيذة جدا، استخدمت فيها دقيق السمسم، طحنت شوية سمسم واستخدمته كبديل للدقيق. لكن في الوصفة قلت على بدائل كتيرة قوي قوي للسمسم علشان كلكم تقدروا تعملوا معايا الوصفة. وصفة خطيرة، مناسبة لمرضى السكر، مناسبة للدايت، بتشبع جدا، والعيش بيطلع طري وجميل. القطعة منه بسعرات قطعة توست بني، مع اختلاف فرق شاسع في احساس الشبع. كل الوصفات دي هسيب لكم اللينك بتاعها كالعادة تحت في صندوق الوصف بالسعرات وبكل التفاصيل. لو مش بتعرفي توصلي لصندوق الوصف اكتبولي في الكومنتات عايزين انهي وصفة فيهم، هبعتها لكم لغاية عندكم في اللينك، تدخلوا تتفرجوا على الوصفة على طول. واشوفكم مع فيديو جديد يا احلى متابعين في الدنيا. مع الف سلامة.